السلام عليكم ورحمة الله. معاكم دينا أحمد، والفيديو ده هناخد مع بعض sound of letter I. هنعرف مع بعض صوت حرف ال I اللي بيكون إي إي إي، وهنعرف مع بعض 3 كلمات بتبدأ بحرف ال I عشان نثبت صوت حرف ال I معانا. أول كلمة I is for igloo. إي إي igloo. I is for iguana. إي إي iguana. I is for insects. إيه إيه insects. ويا رب اقدر افيدكم، ولو بحاجه بسيطه وما تنسوش تعملوا لايك وشير وكومنت للفيديو، تعملوا سبسكرايب لقناه اليوتيوب وفولو انستجرام وفيسبوك وتيك توك.